السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناة ايكونومي فور يو. إن شاء الله اليوم غادي نخدمو الامتحان ديال 2019 الدورة العادية ديال لا كونتابيليتي، تخصص كونتابيليتي. فوالا كنشوفو أول دونك نخدمو في هاد لا فيديو إن شاء الله الدوسي نيميرو 1 اللي كيتريتي لي زامورتيسمون qui traitait les provisions. Voilà. Donc غادي نبداو ان شاء الله بلامورتيسمون. غنشوفوا السؤال الاول. calculer le taux d'amortissement de la machine de découpe. نشوف انا بعدا شنو عندي في l'amortissement. اول حاجه l'entreprise Ebatex spécialisée dans la fabrication et la commercialisation de prêt-à-porter pour enfants met à votre disposition les documents ci-dessous pour effectuer certains travaux d'inventaire relatifs à l'exercice 2018. Donc, elle a 2018, 2018. Donc, ça, c'est 2018. Voilà. Donc, document numéro 1, l'amortissement. Donc, l'amortissement, FIHA 1 et 2. Voilà. Donc, brevet, marque, droit et valeurs similaires. Donc, c'est une immobilisation non corporelle. Matériel outillage, c'est une immobilisation corporelle. Voilà. Donc, Inch'Allah, le travail à faire, calculer le taux d'amortissement de la machine du coupe de tissu. Voilà. Le matériel outillage, voilà. Donc, une machine de découpe tissu. Voilà. غادي نترجم هاد المعطيات هادو، غادي نترجمهم عندي في الورقه هنايا. فوالا اول حاجه انه لا ماشين دونك باش تشبه معايا خاص يكون قدامك هاد ليكزامان هذا باش نخرجو انا وانت تمشي معايا في نفس الوقت. فوالا دونك عندنا لا فالور دوريجين اللي هي 600,000. عندي لو مود يعني خدام لينيير، يعني لي زانفورماسيون كاملين نحطهم هنايا لينيير. عندي واحد الكيميل دامورتيسمون اللي هو في ليكستري دو لا بالانس افون انفونتير اللي هو 5 كيميل دامورتيسمون 5 8 1 2 5 0. فوالا فوالا نشوف دات داكيزيسيون باش نشوف واش توتالمون امورتي ولا بارسيلمون امورتي. دات داكيزيسيون نديرو 3 4 2010. هاهي دات داكيز. عندي سيسيون في 2018 février, le 19 février. غنبدا اول حاجه هو لو طو نخرجو. انا اول حاجه كنعرف الطو هو 100 سيغ ان، فاهمين؟ دونك انا خاصني نخرج الطو. دونك كنعرفو حنايا انه كيميل دامورتيسمون égale valeur d'origine fois le taux fois n sur 12. Donc عندي الضرب والضرب، دونك نقدر ندير الكيميل دامورتيسمون على الفالور دوريجين فوا n sur 12. دونك هاد n هو المشكل اللي عندنا حنا دابا حاليا باش نخرج الطو، هو المجهول الوحيد هو لو طو. دونك الا جبت n غادي نجبد لو طو. دونك غادي نشوفو كيفاش غادي نجبدو n. فوالا دونك هو الماتيريال دخل عندي في 2010. فوالا وعندنا هنايا انه هاد البيلون هاد الاكستري دو لا بالونس 2018. دونك غادي نوري لكم كيفاش غادي نحسبوا هاد. انا بادي من عندي من 2010 11 12 13 14 15 16 17 18.
الا شفتو معايا هاد الكيميل دامورتيسمون اللي هنايا راه ديال 2018 ولكن افون انفونتير. دونك 2018 ما داخلاش معنا حيت افون انفونتير. كون قال لي ابري انفونتير يعني غادي نحسبها. دونك غادي نجي نحسب شحال من عام، 1 2 3 4 5 6 7. دونك 7 في 12 يعني كل عام فيه 12 شهر. هداكشي علاش درت 7 في 12 فوالا زائد غنشوفو امتى دخل عندي في 2010. دخل عندي في لو 4 يعني افريل. دونك 9 شهور بليس. دونك الا حسبتو هادشي 7 في 12 70 و 7 في 2 84 و 9 93. 93 اشنو 93 شهر يعني 93 موا. دونك هاديك ان هي 93. نشوفو الكيميل دامورتيسمون ها هو عندي هنايا 581 250 فوالا مقسومة على الفالور دوريجين اللي هي 600,000 فوا 93 على 12. إلا حسبتو هادشي كامل بالكالكول دونك أنا راه ديجا خرجتو وعندي لي مونطون. عندي باش ما نضيعوش بزاف في الحساب في الكالكول راه خرج لينا 12.5%. غيخرج لك 0. بهاد الطريقة هادي غيخرج لك 0.125 اضربها في 100 باش يعطيك 12.5 حيت هاد لو طو بالبورسونتاج. فوالا دونك عندي 12.5. غادي ندوز عندي السؤال الثاني قال كومبليتي ليكستري دو لا بالون d'amortissement de la machine de découpe tissu. Voilà, annexe numéro 1. كنمشي لانيكس نيميرو 1. انيكس نيميرو 1 هو هذا. فوالا هو اللي غادي نعمر فيه. عندي الفالور دوريجين شحال هي 600,000. فوالا عندي لانويتي. دونك لانويتي خاصني نخرجها. لانويتي ديال 2018 فوالا لانويتي هي 600,000 فوالا فوا 12.5% فوا 12 على 12 اللي هي 1. دونك ايكال خرجت لينا 12.500. دونك غادي ندير هنا في لانويتي غندير 12,500 فوالا 12,500. دونك غندوز لامورتيسمون كومولي. لامورتيسمون كومولي ديجا انا عاطيني في البالونس فون هذا ديجا عاطيني هنايا 581,250. غادي نزيد عليه هذا المونطون هذا غيعطيني 59 357. فوالا كنعرفوا انه لانويتي رزتها على الكيميل دامورتيسمون اللي عاطيني في المعطيات في الاكسترا دو لا بالونس افون انفونتير. دونك غادي ندير كنعرفوا انه الفالور نيت دامورتيسمون هي الفالور دونطري موان الكيميل دامورتيسمون. دونك لو في او موان كيميل دامورتيسمون غادي تعطيني خرجت لينا 62.50. فوالا دونك كيما شفتوا دونك فالور دوريجين ديجا عندنا. لانويتي راه حسبتها ديال 2018. الكيميل دامورتيسمون درت الجمع ديال هذا اللي عطاوني في الاكسترا د لا بالونس ولانويتي اللي خرجت لي في 2018 والفالور نيت دامورتيسمون. حنا كنعرفوا انه الفي هنا هي الفالور دوريجين موان الكيميل دامورتيسمون. فوالا غادي ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني قال كالكيلي لي دوطاسيون او امورتيسمون دو ليكزارسيس. فوالا ها هو كالكيلي لي دوطاسيون او امورتيسمون دو ليكزارسيس 2018. فوالا غادي نمشيو نشوفو. عندنا حنايا دو زيموبيليزاسيون. عندنا ايموبيليزاسيون اللي هي انكوربوريل وعندنا ايموبيليزاسيون اللي هي كوربوريل. فوالا هادي كنشوفو انه الفالور دونطري اللي عندنا هي 111,200 درهم. كنشوفو دات اكيزيسيون 2016 35 هي مي. عندنا 4 ans ديغي بروبابل هي ديغي دامورتيسمون. فوالا هادشي اللي عندنا دابا ديكريسيف كويفيسيون. دونك انا الديكريسيف كاين واحد المشكل هنايا
انا ما يمكنش، حيت خدام في 2018 دابا، ما يمكنش نمشي نحسب بهاد الفالور دوريجين، حيت الفالور دوريجين صالحه غير في 2017. وكنعرفوا انه في الديغريسيف انه الفالور دوريجين ديال ان بليس ان اللي هو دابا 2017 غندوزو ل 2018، يعني الفالور دوريجين ديال 2018 ما تبقاش هادي، غتولي هي الفي ان. فاهمين؟ دونك حنا اول حاجه غادي نمشيو نحسبوا لي دوطاسيون دابا ديال 2017. غنحسب اول حاجه، غنحسب دوطاسيون 2017. فوالا اللي كنعرفوا انه هي 111 فوا غادي نخرجوا لو طو اللي هو 100 على 4 هي 25 فوا 1.5. 25 فوا 1.5 غادي تعطينا 37.5%. 37.5% فوا 2017 راه لا شفتو راه دخل عندي لو 15 واخا يكون لو 30. لو 30 غادي نحسب 5 كامله. دونك شهر 5 عندي 5 6 7 8 9 10 11 12. دونك 8 على 12 غادي تعطيني 27800. كما قلت لكم انا ديجا حاسب هاد لي فورمول ديجا حاسبهم باش ما نضيعوش الوقت بزاف. فوالا غادي ندوز لحاجه اخرى ثاني. عندي دوطاسيون ديال 2018، هادشي كامل غير ديال البروفي، هاد جوج غير ديال البروفي. علاش درت نحسب 2017؟ حيت كنعرف انه دابا في 2018 خاصني نحسب ماشي بالفالور دوريجين الاولى، خاصني نحسب بالفي ان. والفي ان هي كيميل دامورتيسمون عفوا الفالور دوريجين مول كيميل دامورتيسمون. دونك 11200 ناقص 27800 فوا 37.5% غادي يعطيني 31.75. 31,275 هي اللي خرجت ليا. فاهمين؟ دونك دائما من يكون عندي ديغريسيف راه ما كنبقاش محتفظ بنفس الفالور دوريجين، راه كتولي كنحسب في العام الماجي كنحسب بالفي ان. فاهمين؟ فوالا دونك غندوزو دابا للسؤال الموالي. قالك باسي au journal les écritures de la régularisation relative dotation d'amortissement de l'exercice 2018 à la sortie de la machine de découpe du tissu CD justifié par les calculs. فوالا هنايا دونك غندوزو لثلاثة دابا. عفوا مازال لينا دوطاسيون ديال لا ماشين راه ديجا خرجتها. دوطاسيون ديال لا ماشين دوطاسيون 2018 كنعرفو هي 600,000 فوا 12.5% فوا 2 على 12. علاش درت 2 على 12؟ كاين واحد مشكل هنايا انه الى سي دي. فاهمين؟ هاد الماتريال هذا خرج ليا في شهر 2 دونك ما يمكنش نحسب حتى 2018 كامل، غنحسب شهر 1 وشهر 2. فوالا دونك داكشي اللي حسبت حتى 2 غتعطيني 12,500 هي من جبت هادي. فاهمين؟ فوالا دونك غادي ندوز لحاجه اخرى ثاني. السؤال قالك passer au journal les écritures de régularisation relatives aux dotations ou amortissement de l'exercice. Voilà. Donc غادي ندوزو دابا لي زيكريتير. كنعرف انني عندي دو زيكريتير. فوالا حيت عندي immobilisation en non valeur. دونك هي 6,192 6,193. هذه بالنسبه للدوطاسيون ديكسبلواتاسيون او امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. هنايا بور دي زيموبيليزاسيون كوربوريل غادي نشد 2,8,2,2,8,3. هادشي كامل في لو 31/12/2018. ونشد لي بيلي سويفون لانفونتير ديال 2018 ونحط لي مونطون هنايا اللي خرجوا ليا. خرج ليا 12,50
500 12500. هنايا 31 275 31 275. فوالا. ندوزو لحاجة تانية. قالك باسي، قالك à la sortie de la machine de découpe de tissu CD justifié par le calcul. Voilà. Donc هنايا اجي غندير السورتي، ليكريتير ديال السورتي دو بيان. انا كنشوفو انه الماتريال باقي ما تامورتاش، فاهمين؟ باقي ما تامورتاش. علاش؟ حيت الا جينا درنا 100 مقسومه على 12.5 غتعطيني 8 سنين، فاهمين؟ و 8 سنين باقي ما تامورتاش. دونك غادي نحط كون كانت امورتا ما غاديش نكونطابيليزي لا فينا فوالا لا فينا. غادي نحط لامورتيسمون. كنعرفو هنا، شوف ما كنبغيش هذاك باش ما نضيعش الوقت بزاف. 6 5 1 وهنايا 2 8. هنايا لو بيان اللي هو الماتريال اوتياج، فوالا. كنحطو هنا لي كونطرا كيتحطو نورمالمون هنايا غير باش نزربو بالزربه. فوالا. دونك الفينا امورتيسمون ماتريال اوتياج. ماتريال اوتياج غيشد لو مونطون بغيت فالور دوريجين 600 ألف. فوالا. دونك هنايا غادي نمشيو، كتشوفو هنايا امورتيسمون كيميلي. فوالا امورتيسمون كيميلي. دونك هي غنحطها في كيميل دامورتيسمون اللي غتجيب لي 59 37 50. والفينا هاهي 62 50. فوالا. دونك غادي ندوزو دابا هنا ندير سوا ندير لا كونستاتاسيون دو لا فينا سوا ندير سورتي دو بيان، فاهمين؟ غادي ندوز السؤال الموالي. فوالا. عندي كومبليتي ليكستري دو طابلو دامورتيسمون انيكس دي. نجي هنايا ها هو لانيكس دي. فوالا. عندي بروفي وعندي ديال الماتريال اوتياج. هنا 27 800 كيميل دامورتيسمون دوتاسيون دو ليكزيرسيس امورتيسمون سيغ ايموبيليزاسيون سورتي كيميل دامورتيسمون فان ديكزيرسيس. فوالا. دونك غادي نجيو هنايا. انا كنعرف انه الكيميل دامورتيسمون ديال الماتريال اوتياج راه عندي في لا بالونس، ها هو اكسترا لا بالونس 581 250 581 250. دوطاسيون راني حسبتهم جوج. عندي 31 ها هما. عندي الاولى ها هي 31 275 وعندي الثانيه 12500. غادي نجي نكتبهم هنايا 31 275 وعندي 12 500. فوالا. بالنسبه للامورتيسمون، هنا امورتيسمون سيغ ايموبيليزاسيون سورتي. شكون اللي خرج لينا؟ هذا ما خرجش لينا، دونك هذا هو اللي خرج لينا. خاصنا نحط ليه الكيميل دامورتيسمون ديالو. دونك كيميل دامورتيسمون ديالو ساهل باش نجبدو. الا شفتوها هو 59 37 50. هذا هو اللي درت ليه السورتي 59 37 50 59 37 50. باش كنخرج الكيميل دامورتيسمون فان ديكزيرسيس اش كندير الكيميل ديبي ديكزيرسيس بليس دوطاسيون موال لامورتيسمون كيعطيني كيميل، فاهمين؟ دونك هنا غادي تعطينا حيت حسبتها هذا زائد هذا ناقص هذا كيعطينا هذا. فوالا. دونك 1 2 3 4. الا بغيت الربعة كندير الواحد زائد 2 ناقص 3 إيكال 4. دونك هذا هو 1 هذا هو 2 هذا 3. دونك إلا درنا 27800 زائد 31275 كتعطينا 59075. هنايا إلا درنا هادي زائد هادي هي هادي النيت غتعطينا 0. فوالا. دونك غادي ندوزو التيتر
فين الأسئلة. فوالا دونك غادي ندوزو compléter l'état des titres de participation. Voilà, annexe 3. واحد annexe 3. عندي لي تيتر سيدي وعندي لي تيتر نون سيدي. بروفيزيون 2018 2017 انجستمون ما كاينش اشكال. نجي هنايا فوالا عندي هنايا اشا فونت ديال لي تي بي. عندي اكستري دو بيلون. فوالا اكستري دو بيلون كنعرفو انه لي تي بي ما كيخاطئوش لامورتيسمون ما كيتامورتيوش كيوقع لهم بروفيزيون. دونك هادي هي بروفيزيون ديال 2017 فاهمين ديال لو نومبر كامل. دونك اش غادي ندير دابا؟ غادي نمشي نحسب. اول حاجه خاصني نحسب خاصني نعرف اشنو اللي تباع واللي ما تباعش. ها اللي تباع 130 وانا في الاول كان عندي 500 دونك 130 دونك بقات 370 اللي نون سيدي. غادي نحسب بروفيزيون دابا ديال 2017 بروفيزيون ديال 2017 وديال 2017 بعدا نبدا بالسيدي. بروفيزيون 2017 بروفيزيون 2018 فوالا بروفيزيون. بلاتي باش نوضح لكم هاد الحاجه انه بالنسبه لهذوك لي تي بي يعني لي تيتر دو بارتيسيباسيون سي دي ما عندهمش البروفيزيون ديال 2018 حيت تباعوا دونك ما بقاوش عندي انا. دونك ما خصنيش ندير لهم بروفيزيون. خصني نحسب بروفيزيون ديال 2017. بروفيزيون ديال 2017 كنعرفوا انه البري فوا الكونتيتي فاهمين. دونك حنا عندنا الكونتيتي اللي هي 130 اشنو خاصني دابا؟ خاصني البري. مين غادي نجيبو؟ انا كنشوفو انايا كاين واحد الاشكال ديال 15000. دونك هاد 15000 هذاك العام كان ديال 500 اكسيون. دونك غنشد 15000 ونقسمها على 500 تعطيني 30 هو البري يونيتير ديال 2017. دونك شد 30 فوا 130 غتعطيني 3900. هنا قلنا ما كايناش. غندوزو دابا للنون سيدي. نفس الشيء بروفيزيون ديال 2017 بروفيزيون ديال 2018 كما قلت لكم بري فوا الكونتيتي. البري شحال اللي هو 30 فوا لا كونتيتي يعني اللي نون سيدي يعني 370 اللي شاط غادي تعطيني 111,100. دونك هنا عندي دابا جوج ديال 2017 غنشوف 2018 دونك 2018 عندي واحد الاشكال انه الكور بورسيي ديال 2018 ولا 690. دونك خاصني نقارنو بديال 2017 اللي هو نيت 690. غنجي غندير البري يونيتير 1 ناقص البري يونيتير 2 فور كونتيتي. عندي انا يعني ملي تنقول بري يونيتير 1 يعني بحال ديال 2018 هذا ديال 18 وهذا ديال 17. الا كان هذا كبر ديال 2018 يعني ما كاينش بيرت ما كايناش بروفيزيون فاهمين. دونك غيعطيني 690 ناقص 690 فوا كونتيتي اللي هي 370 غتعطيني صفر. دونك ما كاينش بروفيزيون ما كاينش بيرت. من الاول ما نحسبهاش انا غادي نوري لكم الا كان عندك شي حاله اخرى. فوالا دونك غادي نجي هنايا. دونك بروفيزيون ديال 2018 ما كايناش ديال بالنسبه لي تيتر سي دي. وهنايا عندنا خرجت لينا 3900. هنا ديال 2018 ما كايناش. خرجت لينا في لي نون سي دي خرجت لينا 11000. فوالا 11100. دونك هانتا فوالا 2017 3900 بالنسبه لي تيتر سي دي 11100 بالنسبه لي تيتر نون سي دي. دونك جوج مروبريز بلي ميم مونطون 3900 11100. فوالا دونك غادي ندوز دابا لي زيكريتير. عندي باسي او جورنال
tous les écritures de régularisation relatives au titre de participation. Voilà, هذا هو السؤال. غادي فوالا. دونك عندي بعدا شي ملي كتكون عندي السيسيون كندير لي كريتير ديال السيسيون، كندير كونستاتاسيون، كندير انيلاسيون. فاهمين؟ فوالا. دونك انا عندي هنايا فين هو الجدول اللي حسبته، فوالا ها هو. عندي جوج روبريزات، فاهمين؟ الروبريز الاولى والروبريز الثانيه. فوالا عندي السيسيون. دونك غندير 29 5 1 73 9 2. هادي ديال لي نون سيدي 11100 11100. دونك هادشي كامل باش 31 12 ان. هنايا غدير انيلاسيون ولا دير روبريز، ماشي مشكل في لي بيلي، نفس لاطات نفس لاطات نفس لاطات. هنايا غادي نديرو 5 1 4 1 5. هادي ديال لا سيسيون، يعني سيسيون. اش كنحط في هاد المونطون هنايا؟ كندير 130. هذاك الشيء اللي بات يعني لا سيسيون راه هاد 75 14 هي البرودوي دو سيسيون، وهادي لا بونك 5 1 4 1 130 فوا 700 غتعطيني 91000. 91000. غادي ندوز لي كريتير الثانيه اللي هي ديال السورتي، عفوا هنا السيسيون سورتي سورتي. شنو اللي خرجت لي تيب، يعني تيتر دو بارتيسيباسيون اللي هي 2 5 10 6 5 1 4 هي لا فينا ديالهم ديال لي زيمونيزاسيون فينونسيير. اشنو المونطون اللي غنحط فيها؟ هذاك الشيء اللي باش شريتو، يعني شريتو بشحال؟ شريتو ب 690 درهم فوا 130 اللي بات غتعطيني 89,000. فوالا. بقاتنا اكريتير ديال هادي ديال هاد الروبريز هادي 3900. عندنا برودوي عفوا بروفيزيون بور ديبريسياسيون لي زيموبيليزاسيون فينونسيير. عندنا هنايا 7 3 9 2 يعني reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières. Annulation. Oui, reprise. Soit on dit suivant l'inventaire de 2018, suivant l'inventaire, on a des sessions, on a des sorties. Voilà, donc on dit deux débats. On dit deux الفين عفوا ندوزو لهاد رقم 6. Passer au journal les écritures relatives aux créances clients, à la provision pour risque, charge, donc un double créance. Voilà, un double créance هي الأولى. نشوف عندي هنايا créance client extrait de عندي Ebatex société anonyme، عندي جوج كليون، عندي جوج ديال لي كليون ميدوفيت، عندي اياموت. Voilà le montant hors taxe, TVA net à payer, نفس montant TVA net à payer. مزيان ماشي مشكل. دونك هنايا عندي خاصني ضروري اول حاجه ندير الطابلو. ندير الطابلو بحال هكا كيونس hors taxe TTC hors taxe provision ونحط لاجيستمون
نحط غير هادو كافي. ندير دي هنايا ديال كيما ما عطينيش في هذاك، ندير 17 18 2017 2018، وهنا ندير سوا دوطاسيون سوا روبريز. هنا عندي دو كليون، عندي ميدو، عندي ايا. ميدو ايا كما كتشوفوا هما في المعطيات كريونس، لي كريونس اور تاكس، عندنا لي كريونس تي تي سي. دونك هادو المعطيات جبدوهم من المعطيات، ها هو الاور تاكس، هذا هو الكريونس، وعندنا تي تي سي. فوالا حنا غادي نقراو اول حاجه. L'entreprise Midovet a payé la totalité de sa dette en 2018. Donc هاد المهم باش نكملو بعدا. Une provision de 15% du montant de la facture numéro 77 avait été constituée en 2010. Donc غنشوفو هنا البروفيزيون. اول حاجه نبداو بعدا بميدو. ميدو عنده دو بروفيزيون ديال 2017، بروفيزيون ديال 2018. بروفيزيون ديال 2017 كان عند لا بيرت ديال 15% فوا لا كريونس. وحنا كنعرفوا انه بروفيزيون كتحسب اور تاكس. دونك غادي نمشي نهز هذا 32 840 32 840. دونك غتعطيني 49 26. فاهمين؟ دونك هذه غنمشي لميدو 49 26. هنايا 18 ما عنديش. علاش؟ حيت قال لك انه ابي لا توتاليتي دو ساديت. هنا هذا كاين واحد الاشكال، انه كيسحابوا هنايا التلاميذ انه ميدو خلص لا توتاليتي ديال الديت، ولكن لا، هنا راه ولا كريونس دوفوني ايريكوفرابل. يعني لا بيرت هنا فين ولات لا بيرت؟ كنعرفوا انه لا بيرت ديال لا كريونس كانت 32 840، زدنا عليها الدي في ولات 6 5 6 8. هادشي راه كنجيبو غير من المعطيات. فوالا ولا تي تي سي، يعني بير تي تي سي اللي هو 39 408. فوالا دونك هذا مبقاش عندنا مشكل في ميدو. ندوز دابا الايه. ايه عندها حتى هي ديال 2017 وعندها ديال 2018 دو بروفيزيون. اول حاجه الا شفنا لي دات، هذا كان عندنا في 2017، دونك عندي الحق نحسب لي بروفيزيون ديال 2017 و 2018. هذا ما دخلش ل 2018، دونك البروفيزيون ديال 2017 نيكزيست با. فاهمين؟ حيت ما كانش عندي كليون، هو كاينه بروفيزيون ديال 2018 وجا قال لك انه لونتربريز ايامون، يعني هذه انه اون ديفيكولتي فينانسيير نو بوغي بايي كو 65 دو سا ديت. دونك غادي ريكيبيري 65%. شحال غادي يطيح؟ غادي يطيح 35%. دونك 35% اللي غادي يطيح فوا شحال؟ فوا لا كريونس اور تاكس. قلنا كنحسبوها لا بروفيزيون كتحسب اور تاكس، يعني 112 680 112 680 غتعطيني 39 438. فوالا دونك في 2017 ما كانتش، وفي 2018 ولات 39 438. هنا الجديده ولات كبيره، دونك دوطاسيون هنا ما كاينش. هنايا جديده ما بقاتش، يعني ما كايناش، كاينه القديمه. دونك روبريز عفوا 18 روبريز 49 26. دونك من هاد لي كريتير هادو عندي دو زيكريتير، عندي وحده ديال دوطاسيون والروبريز. نبدا بهم هو الاولين، نحيدهم نزرب عليهم. نجي هنايا ندير في لي بيل، ندير هنا 31 12 18 31 12 18. بالنسبه لنفس لا دات، ولا ندير حاجه، نبدا بميدو هو الاول، عاد باش ندوز الايه لي كريتير ديالهم بجوج باش نفرق بيناتهم.
دونك الا شفنا ايه انه من الاول ولا كليون دو تو. دونك ما كليون دو تو وليجيجيو. هنا كليون 34 21. غادي نحطو بالتي تي سي كريونس تي تي سي هنايا. كي نشوف كريونس تي تي سي عندي عفوا دونك نبداو هنا بآية حيت تصدمت بديت آية هذا وهنايا ميدو. فوالا دونك درت هاد لي كريتير ديال الروكلاسمون. علاش لي كريتير ديال الروكلاسمون؟ حيت من الاول من اول مره ولا كليون دو تو، حيت هو ما دخل عندي حتى ل 2018. دونك وفي الاول ولا عندي دو تو، يعني غادي نحط المونطون تي تي سي 135 216 135 216 135 216. غادي ندوز هاد الكليون آية هذا عنده دوتاسيون، يعني دوتاسيون d'exploitation provision dotation d'exploitation provision pour dépréciation de dotation d'exploitation ou provision de l'actif circulant AC اللي هي 6192. وغادي هنايا ندير 39 4 جوج. provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés des comptes et clients rattachés. الا بغيتو تعرفوا هاد الكونت هذا كنعرف انه الكليون انه نفس الشيء ديال لامورتيسمون. كنجي كندير 9 هنايا بين 3 و 4 باش نمشي للكونت ديريكت. بحال مثلا كيكون عندي ماتيريال دو ترونسبور، كنجي كندير لبغيت لامورتيسمون ديالو كندير 8 هنايا، كتولي 2 8 3 4. فاهمين؟ فوالا دونك هي مشات. دونك غادي ندوز دابا الميدو. الميدو انه عنده اول حاجه عنده واحد الروبريز. فاهمين؟ نشوف الروبريز ديالو. الروبريز ديالو ديال لاكتيف سيركيلون. عفوا هنا ماشي لاكتيف سيركيلون، هنايا راه دي فوالا ديال لاكتيف سيركيلون. حيت كريونس غادي ندوزو هنايا عندي روبريز ديال ميدو 49. حيت انا خدام دابا وليت خدام في ميدو. عندي روبريز عندي هنا هاد الكونت هذا 39 42 ديال المونطون 49 26. كما قلنا هذا كليون اي كونت راتاشي provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés. هنا الروبريز ديال الكونت ديال لاكتيف سيركيلون. روبريز سير provision pour dépréciation de l'actif circulant. هنايا غادي ندير نفس المونطون 9 4 26. هنايا المونطون كاين ها هو 39 438. وبقى ليا انه هذاك السيد هاد ميدو هذا، عفوا هنا راه قلبت لي مونطون. عندي ميدو دابا خدام في ميدو، هو اللي غندير هنايا غندير 29 صافي. لا هما دوك لي مونطون مزيانين. فوالا غادي ندوز انه كنعرف انه ميدو انه ما خلصش في 2018. دونك عنده بيرت، والبيرت ديجا حسبتوها هو. دونك بيرت سير كريونس ديفوني ريكوبرابل TVA ايطا TVA دو. وعندي كليون دو تو و ليجيجيو. فوالا دونك نحط المونطون هنايا ديال كريونس تي تي سي. هنا كريونس تي تي سي، هنا كريونس اور تاكس، هنا نحط TVA ها هما بثلاثة. وديجا حسبتهم انا هنايا. هذا الكريونس اور تاكس، هذا تي تي سي و TVA ديالو. ندوز عندي هنايا بروفيزيون بور ريسك et régularisation des charges produits. Provision pour risque. Données de l'exercice 2016. Extrait de bilan del 31/12/2017. Autre provision pour risque et charge. Autre provision pour risque et charge.
راها هذا اول بياج راها مومونطاني يعني راه في كلاس 4 ماشي في كلاس ان. دونك عندي هنا 24300 كي سوبوز كوريسبون ا ان اكسبلواتاسيون. البياج الثاني انه هذيك الدوتاسيون ولا الروبريز اللي غنخدم بها راه ديكسبلواتاسيون ماشي نون كورونت. Voilà, créer suite à une décision posant l'entreprise à son fournisseur, tu suffes. Données de l'exercice 2018. Indi, le 12 novembre, avant le 11 novembre 2018, l'entreprise a payé 15,30 dirhams de dommages d'intérêt à son fournisseur. Voilà, on a payé, يعني خلصات. مابقاش عندها مشكل. واش خاصها دير؟ خاصها دير انيلاسيون ديال هاد المونطون هذا حيت هي خلصات. فاهمين؟ كون قال لي ما خلصاتش غادي ما خاصنيش ندير انيلاسيون، خاصني نعاود ندير دوتاسيون. فاهمين؟ دونك انايا خلصات هاد المونطون، دونك خاصني انيلي هاد لو مونطون هذا. غنجي هنايا ندير 4501 غندير 71 95. علاش درت هذا الربعة؟ علاش درتو؟ حيت مومونطاني، حيت راه داخل في كلاس 4. فاهمين؟ كندير انيلاسيون ديال 24300. دونك انيلاسيون هنايا راه باينه 2018 31/12 2018. فوالا غادي ندوزو دابا قالك la régularisation des charges et produits taux 20%. Le 31/12/2018, la facture numéro 41 d'un montant hors taxe de 13 600 dirhams a été enregistrée et adressée au client Nuit VET. La moitié des produits finaux a été livrée à cette date, le reste, voilà. Donc, أول حاجة عندنا هنايا قال لك برودوي، يعني هنا خدامين في برودوي، وقال لك a été livré à cette date. دونك إلا بغيتي تفهموا الدرس مزيان دخلوا لا فيديو راه لتحت في لاشين ديالي ديال لي شارج اي برودوي كونستاتي دافونس باش تفهموا شنو هي. دونك كان عندنا مشكل ديال انه a été livré à cette date، لو ريست سخا ليفري. ها المشكل فين عندي انه تونجيستريت ولكن باقي قالك لا موitié دي برودوي فيني a été livré à cette date et le reste sera livré le 5. دونك هنايا عندي برودوي كونستاتي دافونس. باش تفهموا الفرق بين البرودوي كونستاتي دافونس و شارج كونستاتي دافونس سيروا الفيديو راه كاين في لاشين ديالي. برودوي كونستاتي دافونس هنايا فونت دو برودوي فين. فهمي كامل هادشي في 2018 31/12/2018. غنشد المونطون لا مواتيي قالك غنشد غير لا مواتيي اللي باقي ما تانجستريتش. فاهمين؟ نفس لا دات هنا غندي سويفون لانفونتير ديال 2018. غنشوف شنو عندي ثاني. قالك ان فيكول a été financé par Crédit Bail. Crédit Bail la location d'une machine ولا d'un matériel de transport. Le premier redevance d'un montant hors taxe d'un téléphone a été versé et enregistré le 29 novembre 2018. Elle couvre la période من le 1/12/2018 حتى le 28/2/2009. Voilà. دونك غادي يكوفري ليا هاد لا بيريود هادي عندي بعدا 2018 2019. هنا غيكوفري ليا قال لي حتى لو 2. دونك هنا غيكوفري ليا 2 موا وهنا 1 موا. دونك في التوتال عندي 3 موا. دونك هذا سي اون شارج كونستاتي دافونس. علاش؟ حيت كريدي باي اوتر شارج كيتسمى اوتر شارج اكسترن. دونك 3 موا. دونك غادي نخلص 2 على 3 فوا 2. علاش؟ حيت 2 ديال العام الماجي كون كان عندي غيخلص حتى شهر 4. دونك غادي نقص غيولوا عندي هنا 4 شهور نخلص 3. فاهمين؟ حيت 3 شهور اللي غيدوز ليا في في العام الماجي. دونك انا دوز ليا في العام الماجي غير شهرين حتى لفيفري حتى شهر 2 دوز ليا غير شهرين. دونك غادي نحسب هذيك الشهرين اللي دوز في 2019 حيت سي اون شارج كونستاتي دافونس. ندير شارج كونستاتي دافونس
كما قلت لكم اللي باغي يفهم هاد الدرس يدخل كريدي باي، يدخل لهذاك هاديك اختبار في اوتر شارج لوكاتي 3 فوالا فوا لو مونطون 12360 12360 ونخرج هذاك لو مونطون نحطو هنايا. فوالا كنتمنى ينال اعجابكم هذا الشرح اللي درت لكم، واخا ما شرحتش مزيان دونك حاولت غير نفهم اشنو كاين. دونك ان شاء الله في الفيديو القادم مع 2018 ان شاء الله، ولا غادي نشوفوا السيت راه كيدير 2019 على حسب.